حبايبي الحلوين في ميدل 1، اهلا بيكم مع فيديو جديد من فيديوهاتنا. فيديو النهارده يعتبر بارت 2 في مراجعه منهج شهر ابريل في نفس البوكلت اللي بنحل منه. يلا بينا نكمل. If x belong to z then the solution set of this inequality. السؤال ده برضو لسه حلينه من شويه عشان لازم اخلص من مين؟ من ال 5، فانا هعمل divide 5 و divide 5 يبقى 4، وهنا الاكس ما بين ال 4 و 25 divide 5 equal 5. هنا الزد الانتجرز، هل في انتجرز ما بين ال 4 وال 5؟ لا، يبقى solution set equal ال 5. تعالوا بقى نركز مع بعض في السؤال ده. لو الاكس greater than الواي، طب انا لو خليتهم fraction هل ما زالت الاكس اكبر من الواي؟ طيب لا، انا مش عارف. تعالوا ناخد اكزامبل كده من دماغنا ونوضح بيه الفكره. لو ال2 اكبر، خلينا نقول مثلا لو ال5 اكبر من 3، ال5 اكبر منين؟ من 3، وانا قلت 1 over 5 1 over 3. مش احنا عارفين في الفراكشن لو احنا طالما النوميريتور شبه بعض يبقى اللي تحت الكبير صغير والصغير كبير، ده الاكبر. هتاكد ازاي؟ اعمل كروس مالتيبليكيشن. 5 times 1 5، 3 times 1 3. مين الاكبر؟ ده. يبقى لو ال5 اكبر من، معنى كده ان ال5 لو اكبر من ال3 وانا خليتهم فراكشن فهيبقى العكس هو الاكبر. يبقى كده تاني، لو انا عندي الاكس اكبر من الواي يبقى لما يبقوا فراكشن هيبقى الواي هو ال1 over y هو الاكبر. يبقى الاكس اكبر من الواي يبقى ال1 over y greater than ال1 over الاكس. طب لو الاكس اكبر من ال5، الاكس اكبر منين؟ من ال5. طب لو انا بتكلم عن نيجاتيف 5، يعني انا عملت المساله دي مثلا كلها بالنيجاتيف، كلها ايه؟ بالنيجاتيف. يبقى انا كده عشان اخلي فيها نيجاتيف هعمل لها ديفايد ايه؟ نيجاتيف 1. طب العلامه هتقلب وشها فتبقى الاكس. تاني نقوله بالراحه السؤال ده تاني. لو الاكس اكبر من ال5 يبقى نيجاتيف اكس مالها؟ يبقى نيجاتيف اكس ليس ذان النيجاتيف 5. ليس ذان مين؟ النيجاتيف 5. طالما انا حطيت هنا نيجاتيف فانا هحط هنا نيجاتيف، يبقى العلامه دي تقلب وشها. خلاص فهمنا؟ تاني السؤال ده، مش دي اكس اكبر من 5، لو انا خليتها نيجاتيف اكس يبقى هخلي النمبر هنا برضو نيجاتيف 5 عشان يبقى كاني ما عملتش حاجه، بس العلامه هتقلب ايه؟ وشها. يبقى هو ده الانسر. انا هجيب ده على الكالكوليتور هيطلع لي 10. ده معناه ان x بلس 8 equal 10. يبقى ال 8 بلس كام يدينا 10؟ 8 بلس 2 يبقى ال x equal 2. خلاص كده يلا بينا نشوف السؤال اللي بعده. The number root 0.03. The number root 0.09. هنعمل النمبر ده على الكالكوليتر ونشوف الانسر هيطلع لنا كام، وبعدين نشوف السؤال. روت 0.09 هيبقى equal 3 over 10. هيطلع لي الانسر كام؟ 3 over 10 اللي هو يعني 0.3 او 3 over 10 لو هنخليها fraction. هل ده natural number؟ لا، ده fraction. positive integers، الانتجرز ما فيهاش fraction. negative integer لا. rational number طبعا، ما rational number يعني fraction. روت 16 بلس 9 هنعمل ده على الكالكوليتر هيطلع لي كام؟ 5. ده معناه ان 4 بلس what give me 5؟ 4 بلس ال1. the additive inverse of this number، اول حاجه انا هجيب الانسر 3 over 5 يبقى الاديتيف inverse 5 over 3. روت ال4 ب 2 صح كده؟ يبقى السؤال بقى 3a equal 2b. قلناها من الفيرست تيرم، لو انا قلت انا عايزه a over b مش برجع وايدي فاضيه، مش برجع وايدي ايه؟ فاضيه. يبقى a over b equal 2 over 3. 2 over 3. طب نقولها بطريقه كمان سهله. التو نمبرز دول equal التو نمبرز دول، يبقى اللتر اللي هنا equal النمبر اللي هنا، يبقى ال a ب2 وال b هي اللي ب3. خلاص كده يبقى a to b equal 2 to 3. The age of Ahmed now is X. أحمد عمره دلوقتي X. Then his age 5 years ago. عمره من 5 سنين يبقى X minus 5. X minus كام؟ minus 5. أحمد age 3 years ago with X. عمره من 3 سنين فاتت كان X، يبقى أكيد دلوقتي X plus 3. صح كده ولا لأ؟ يبقى his age now X plus 3. The solution set of this equation. خلي بالكوا فين in n. أول حاجة plus 1 تروح هناك minus 1 يبقى 2x equal negative 3 و negative 1 يبقى negative 4. يبقى ال x equal negative 4 divide 2 equal
النيجاتيف 2. تعالوا بقى بينا نكتب السوليوشن سيت. قبل ما ابدا اكتبها انا بقول solution set in a in natural number. هل النيجاتيف 2 natural number؟ لا، يبقى solution set equal ال 5. 5x equal 35 then find 2x plus 1. يبقى انا لازم اجيب الفاليو بتاعت الاكس من هنا واعوض بيها هنا. هعمل divide 5 يبقى الاكس equal 7. الاكس بكام؟ ب 7. هنشيل الاكس ونحطها كام؟ 7. يبقى 2 times 7 14. 14 plus 1 equal ال 15. يلا بينا نحل سؤال نمبر 5. if 6x over 5 equal negative 2 find x power 2. يلا بينا نحلها. 6x over ال 5 equal negative 2. بالراحه ملناش دعوه بالاكس باور 2. انا اجيب الاكس الاول وبعدين اعمل لها باور 2. ازاي احل السؤال ده؟ كأن دي over 1 صح، وهعمل cross multiplication يبقى 6x times 1 تفضل 6x وال5 دي تروح الناحيه التانية. 5 times negative 2 negative 10 يبقى الاكس equal كام؟ negative 10 over 6 يبقى الاكس equal negative 5 over الكام؟ ال 3. يبقى الاكس equal negative 5 over 3. فانا عايزه x باور 2 فهتبقى 25 over ال 9. الباور الايفن بيضيع النيجاتيف. عرفنا x باور 2. تعالوا نحلها بطريقه تانية. عندي 6x over 5 equal negative 2. انا عايزه اخلص من ال 6 وال 5. ال 5 تحت ديفايد تروح هناك تايمز يبقى 6x equal negative 2 times 5 equal negative 10. ال 6 دي تايمز تروح ديفايد يبقى الاكس equal negative 10 over 6. خلاص عايزه اجيب x باور 2. هجيب الاول الاكس هعمل ديفايد 2 تبقى نيجاتيف ديفايد 2 يبقى نيجاتيف 5 over 3. هعمل لهم باور 2 عشان انا عايزه x باور 2 يبقى 25 over 9. محدش يقول لي النيجاتيف موجود. انا عملت النمبر ده كله باور 2 يبقى الانسر 25 over 9. سؤال اللي بعده. if a greater than b and c is negative number. تاني لو انا عندي ال A اكبر من ال C، ال A اكبر من ال C، جيت انا عملت ال A دي سوري ال A اكبر من ال B، ال A اكبر من ال B، عملت النمبر ده تايمز رقم اسمه C وده تايمز رقم تاني اسمه C، بس ال C ده بالنيجاتيف. تمام. هو في الاصل ال A ده اكبر من ال B. لما انا الاتنين خليتهم نيجاتيف مع ان ده كبير في الحقيقه، بس لما جنب بقى قدامه نيجاتيف بقى الصغير. يعني مثلا ال 4 اكبر من ال 2. لو انا حطيت قدامهم نيجاتيف هل الجمله بقت صحيحه؟ لا، هيبقى العكس. يبقى لو ال A اكبر من ال B وانا عملتهم الاثنين تايمز نمبر بالنيجاتيف اللي يبقى الساين تتقلب الناحيه التانية. يلا بينا هنا هنخلص من مين عشان نحل الايكواليتي دي؟ ال 2 ديفايد تروح تايمز فيبقى الاكس ليس ذان ال 10. الاكس ليس ذان مين؟ ال 10. absolute value of x ده معناها الاكس يا بوزيتيف يا نيجاتيف. اخلص من 3 واديها الناحيه الثانيه بالتايمز يبقى absolute value of x equal ال 6. يبقى الاكس دي احتمال تبقى بوزيتيف واحتمال تبقى نيجاتيف. السؤال ده مهم جدا. الابسولوت فاليو اوف اكس ايكوال كام؟ طالما انا عايزه الابسولوت فاليو يعني النمبر اللي جوه ده ممكن يبقى بوزيتيف وممكن يبقى نيجاتيف، يبقى بوزيتيف اور نيجاتيف 6. if 2x equal 1 تعالوا نجيب منها الاكس يبقى الاكس equal الهاف. انا عايزه 1 over 5 times x يعني 1 over 5 times الهاف يبقى 1 over 10. سهله جدا اهي. 1 over 5 times الاكس بكام؟ ب 1 over 2 يبقى 1 over 10. number 10 5a equal 45 يبقى انا اجيب ال a هعمل divide 5 يبقى ال a equal ال 9. ال a بكام؟ ب 9. تعالوا نحط ال a هنا ب 9 فهتبقى 9b equal ال 1 يبقى ال b equal كام؟ هعمل divide 9 يبقى ال b equal 1 over ال 9. السؤال ده كان موجود في الفيرست تيرم كمان. 2x equal 1 ده معناه ان ال x equal الهاف. انا عايزه 2 over 5 times x يعني 2 over 5 times الهاف يبقى equal ال 1 over ال 5. سهله جدا. the solution set of this in this equation. اول حاجه plus 1 تروح هناك minus ال 1 فيبقى 2x equal negative 4. نعمل divide 2 يبقى ال x equal negative 2. صح كده؟ طيب تاني نحلها من الاول. هنودي البلس 1 تروح هناك ماينس 1 فيبقى نيجاتيف 3 ونيجاتيف 1 نيجاتيف 4. نعمل ديفايد 2 يبقى الاكس ايكوال نيجاتيف 2. طيب حتى لو النيجاتيف 2 موجوده مش هختارها. ليه؟ لان هو بيقول لي السوليوشن سيت في ايه؟ في الان. هل الان فيها نيجاتيف نمبر؟ لا، يبقى السوليوشن سيت ايكوال ال 5.
انا بقول لو الاكس اكبر من الواي، الاكس greater than الواي، والزد كمان اكبر من الزيرو، يعني معناها ان الزد دي رقم بالبوزيتيف، يبقى ما زالت الاكس تايمز الزد هي الاكبر. لكن لو الزد اقل من الزيرو هتعكسهم، زي السؤال اللي قابلنا من شويه، لو الاكس اكبر من الزد وانا ضربتهم الاتنين في رقم بالنيجاتيف، يبقى العلامه هتقلب ايه؟ وشها. يبقى هو هنا زي ما هو الاكس زد اكبر من الواي زد، هنودي 9 هناك ماينس 2، يبقى الاكس ايكوال 11 ماينس ال 9 يبقى ايكوال كام؟ 11 ماينس 9 ايكوال 2، يبقى الاكس كام؟ 2. 7 تايمز 2 ايكوال ال 14. هنا انا عايزه اخلص من النيجاتيف، فالعلامه تقلب وشها، يبقى اكس ليس ذان 0 ديفايد نيجاتيف 1، يبقى الاكس ليس ذان ايه؟ الزيرو. لو الاكس ليس ذان الزيرو يبقى الارقام اللي بالنيجاتيف، يبقى انا قصدي على ايه؟ بتكلم على زد نيجاتيف. السؤال ده بقى بيقول لي which of the following is greater، مين في دول الاكبر؟ هعرف منين؟ انا لازم افكهم وارجعهم زي ما كانوا عشان اعرف مين الاكبر. يلا بينا نركز ونشوف بنفكهم ازاي ونرجعهم زي ما كانوا. هنبدأ بقى مع اول نمبر ونرجعه زي ما كان بالراحة كده واحدة واحدة. اولا النمبر ده ستاندرد فورم صح؟ الباور ايه؟ اول حاجة عشان ارجع النمبر الستاندرد فورم زي ما كان، بقول الباور ده بوزيتيف، معناها ان الديسيمال دي مشت ايه؟ هي كانت ماشيه ليفت، طالما اكيد مشيها ليفت علشان هي بوزيتيف، يبقى انا عشان ارجعها زي ما كانت هرجعها رايت. هرجعها رايت كام نمبر؟ 5. ادي 6 اهي، 1 2 3 4 5، يبقى 3 وفاضل لي كام؟ 0 4. 1 2 3 4، يبقى ديسيمال بوينت وزيرو هو ده النمبر الاصلي. طبعا الديسيمال بوينت والزيرو هنا ملهاش لازمه، كده انا جبت اول نمبر. يلا نشوف اللي بعده. 9.8 تايمز 10 باور 4، طالما الباور بوزيتيف معناها ان الديسيمال دي كانت ماشيه ليفت، يبقى انا هرجعها ايه؟ رايت. كام ديجيت؟ 4. ادي 1 2 3 4، يبقى محتاجه جنب ال 9 وال 8 كام؟ 0 3 0. اللي بعدها ال 10 باور 5، يعني هو مشى رايت، يبقى انا امشي ليفت. كام ديجيت؟ 5. ادي بعد ال 2 هيبقى فيه 4 0، يبقى 5 2 1 2 3 4. خلاص كده. مين اكبر نمبر؟ اولا ده عنده كام ديجيت؟ ده 6 ديجيت، وده 5 وده 6، يبقى ده اصغر واحد ماليش دعوه بيه. هنا ده 6 ديجيت وده 6 ديجيت، ده اوله 6 وده اوله 5، يبقى مين البيك؟ هو ده. عايزه السوليوشن سيت بتاعت الانيكواليتي دي. النمبرز الاكس هي الارقام اللي ما بين نيجاتيف 2 و2، محطوط علامه ايكوال عند نيجاتيف 2، يبقى نيجاتيف 2 معايا، ونيجاتيف 1 و0 و1 و2 مش معايا عشان هي اوبن. دول موجودين في الانتجرز، يبقى هو ده السوليوشن سيت. نيجاتيف 2 و0 ونيجاتيف 2 ونيجاتيف 1 و0 و1. خلاص كده، يبقى هي دي. تعالوا نحوله. النمبر ده ستاندرد فورم، عايزه ارجعه زي مكان. الباور ده نيجاتيف، يبقى معناها الديسيمال بوينت كانت ماشيه رايت، يبقى انا ارجعها ليفت. كام ديجيت؟ 4. 1 2 3 4، يبقى 2 3 7. خلاص كده، سهله جدا. تعالوا نشوف السؤال اللي بعده. سؤال نمبر 10. if the total weight of 500 grain of salt is 6.5، يبقى التوتال الويت كله بتاع ال 500 كده، يبقى ده الويت كله. تمام. انا عايزه الويت بتاع 1 جرام، يبقى انا هعمل لهم ديفايد. طيب مين هو التوتال اصلا؟ انا بقول لك التوتال بتاع ال 500 6.5، يبقى 6.5 هو اللي هيتعمل ديفايد ايه؟ 500. نعمله على الكالكوليتر هيطلع 13 over ال 1000. what is the number which if we added it، ايه هو النمبر اللي احنا if we added it لو احنا ضفناه عملنا له بلس to its 3 times، يعني 3 منه. تاني، مين هو النمبر؟ انا قلت let the number is x، لو خليناه x، لو احنا ضفناه added to its 3 times 3 منه يعني 3x، the result will be 28. x plus 3x equal 4x، يبقى 4x هي اللي equal 28، يبقى ال x equal 28 divide 4 equal 7، يبقى الاكس بكام؟ ب7. وبكده يكون الفيديو بتاعنا النهارده خلص. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، تستنونا في فيديو جديد. باي.